الحمد لله الذي أمرنا بالجهاد لتطهير الأرض من الكفر والفساد، ووعد المجاهدين بعظيم الأجر والثواب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي جاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين بذلوا نفوسهم وأموالهم في الجهاد في سبيل الله. قال الله تبارك وتعالى: وكتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد، سلط الله عليكم ذلاً لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. رئيس الحفل الميمون والضيوف المبجلين وأساتذتي الكرام والطلبة الأعزة، قبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، حديثنا اليوم عن قضية فلسطين. قضية فلسطين هي قضية جميع المسلمين، قضية تجمعت فيها كل المصائب، قضية أردنا كل عيوبنا ووضحت خللنا وتناقضنا، قضية مصيرية ارتبطت بها كل القضايا. فلسطين هي الأرض المقدسة، أرض الأنبياء، نحن أحق بهم من كل من يدعي اتباعهم، فنحن أحق بموسى من اليهود المغضوب عليهم، وأحق بعيسى من النصارى الضالين. فلسطين فيها المسجد الأقصى أولى القبلتين وثالث المساجد التي تشد إليها الرحال، وهو مسرى النبي محمد صلى الله عليه وسلم، كما قال الله سبحانه مبين الارتباط بين المسجدين: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. فلسطين هي ميراث الأجداد ومسؤولية الأحفاد، معراج محمدي وعهد عمري، فتحها المسلمون بعد وفاة الرسول ب6 سنوات فقط، وحكموها قرونا طويلة، ثم احتلها الصليبيون فأخرجهم المجاهدون بقيادة صلاح الدين، ثم احتلها اليهود في عصرنا هذا، ولن يخرجوا إلا بالجهاد في سبيل الله. أحبائي، حديثنا اليوم عن فلسطين الذي يدمى جرحها كل يوم. فماذا فعلنا لها؟ وماذا قدمنا من التضحيات؟ هل أدينا أقل الواجبات؟ أو نقول بكل أسف: ماذا حققنا من التنازلات؟ في الوقت الذي يقتل فيه المسلمون شرقاً وغرباً وشاماً وعراقاً، نرى كثيراً من المسلمين لا هين عن مصائبهم بإقامة المهرجانات السياحية والبطولات الرياضية والحفلات الغنائية، وكان أمر إخوانهم المؤمنين لا يعنيهم، فإلى الله المشتكى. أيها المسلمون، لقد أتى على مسلمي فلسطين قرابة قرن من الزمن مرابطين في الثغور، مدافعين بأموالهم وأنفسهم عن البلاد المقدسة التي كتب تاريخها بدماء الصحابة وأتباعهم المجاهدين. تتابعت حكومات الإسلام في أرضها، وتعالت رايات الإيمان في ساحاتها. حاول الصليبيون كسرها فجاسوا خلال الديار، لكن المسلمين وقفوا لهم بالمرصاد. كان العلماء يحثونهم على الجهاد، وكان الحكام يقودون المجاهدين لنصرة دين رب العباد. قال تعالى: وتلك الأيام نداولها بين الناس. تتعاقب السنون ليتمالأ الكفار مرة أخرى، ويتآمر الصليبيون واليهود جميعا لوضع فلسطين في قبضة اليهود، في جريمة من أعظم جرائم العصر، بإخراج شعب من أرضه وإقامة شعب أخرى مكانه. أيها المسلمون،
لا مقاومة للصهاينة إلا بالقتال. قال تعالى: كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. عندما رفعت راية الجهاد في فلسطين على أيدي قلة من المجاهدين، بدأت قوائم القتلى تتصاعد في أوساط اليهود، والهجرة اليهودية تتراجع، وتذوق المسلمون حلاوة النصر بدلا من ذل الهزيمة وعفن السلام المزعوم. ولكن ما حال بقية العرب والمسلمين؟ هل دعموا المجاهدين ونصروهم أم كانوا سببا في إيصارهم والتضييق عليهم؟ هذا والدول الاستعمارية الطاغية التي تدعي أنها ترعى السلام وتحارب التطرف والإرهاب وتدعي الاهتمام بحقوق الإنسان. أي سلام بعد آلاف القتلى من الأطفال والنساء بلا ذنب؟ أي سلام بعد عشرات الآلاف من الجرحى؟ أي سلام بعد هدم بيوت المسلمين فوق أهلها؟ أي سلام وسجونهم مكتظة بالرجال والنساء وحتى الأطفال؟ أي مبادرة سلام وذل نبيع فيها أرضنا المباركة وقدسنا المعظم؟ أيها المسلمون، إننا بحاجة إلى مراجعة للوضع وإصلاح للحال. إذا اتقينا الله وأتبعنا القرآن وأخذنا بأسباب النصر فسيجعل الله لنا مخرجا وسينصرنا على أعدائنا. أيها المستمعون الكرام، القدس أغلى وأثمن وأكبر من أن تترك لمفاوضات استسلام، فقضيتنا في القدس لا تنفصل عن الإسلام، فليست أرضاً فلسطينية أو عربية فقط، بل إنها قبل ذلك وبعده أرض المسلمين جميعا. فالمستقبل للإسلام إن شاء الله تعالى ولو كره الكافرون. وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.